في قلبك رحمة الإمة من فوقت قلوب الإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بقولي وأدي أتيتك سيدي صلاة والسلام نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام من الهدى رحمة للعالمين رحمة للعالمين محمد رحمة للعالمين رحمة للعالمين يا من سويت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة الأمة يا من فوقت قلوب الإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله حبيبي يا محمد सुभान अल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह बहुत अभी प्रोग्राम को आगे warahmatullahi wabarakatuh. Aku katanya Nabi Muhammad tidak ujalan Nabi Muhammad. Aku katanya Nabi Muhammad tidak ujalan.